السلام عليكم، رجعنا لكم ويا مرتاحين. السلام عليكم، رجعنا لكم ويا اليوم بعبد الله. يا اخي تحسه يتيم. كمشه كمشه كمشه، الايفون الايفون، تعال. الله اكبر، مشغل هاي الكاميرا؟ ايه. تعال وياي، تعال. الله اكبر، ايش حسوي؟ ايش حسوي؟ حنطش عليه طحين، بس اول شيء الطحين، طحين هاي بعد. طينك بارد. هاي بعد تبت تسوي بينا بعد شيء؟ لا والله. هذا لا، هذا. لا. هذا ما يفيد. خلطتنا. والله. ها تخرب تخرب تخرب. تخرب تخرب. خربت والله. لا تقاوم، لا والله تقاوم. تخرب. لا تقاوم. تخرب والله. هسه غير اقول لك تخرب. بعد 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 بعد، الله الله الله. بعد ما رنس ما اوقف اوقف، جيبها جيبها، تعال جيبها هنا، تعال قاعدة هنا، قاعدة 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 هنا قاعدة. خليني اكمل ما روح. والله حلو. ايش بدك تحكي؟ اوقف اوقف اوقف. وقف. دنق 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 يلا دنق لك والله زيان حلو. لا. من اللي قدام اهم شيء اول، لا تقاوم. الله شلون، الله الله، اهم شيء هذا قاع هنا. ايش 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 لو على طق شيء لحظة، اكو وايد ينتظر هاي اللحظة. لا مو بس ينتظره يا اخي، ليش الغلط؟ يا اخي احنا بيناتنا هذا اقرع وهذا ليش الغلط؟ فين اقرا انا عباس علي؟ والله والله شوف امون. انه امون. امون. لا حبايبي، بس احب انوه على شغله، والله شاهد احنا اصدقاء يا اخي، احنا ما اصدقاء. لا ما نضوج ما نضوج، انا ما ضجت. هاي شي يصير ما شي ضجت يصير هاي. حسان باشا شي يسوي بيه، حدنا نص ساعة قلت لكم ونص ساعة، يعني انت هواي شنو نص تجي ساعة. يعني تغلط وما ادري شنو. بس ابو قدامكم صورها. والله قام يطبوا لي على الخاص، انه على الخاص ليش هيك تسوي بثار، حرام عليك. يعني يابا صديقي انا هسه ثار موكلك محامي لك، ما كنت بس لك ما تحجون لك احجوا. لا لا بذول انتوا القرآن احجوا، القرآن احجوا انتوا. لا لا عادي عادي والله عادي بيناتنا. عادي. كلش عادي بيناتنا. هذه الشغل الله شاهد، واحنا اخوتنا يعني صداقتنا اخوان، يعني مو اصدقاء، يعني اخوان. كافي. اخوان. لازم ما تحكي. انت صدق لازم ما تحجون زين جيبها. امون باع باع امون. امون. امون باع. إيه، صارت كلها حلوة. امون. يا اخي خابره يا معود تعال مقلب، يا معود تعال اخر شيء سوينا، قلت له ثار عندي سيارة تعال اقعد يمي بالصدر، قال شكو؟ قلت له باع. جبناه غصبا ما عليه. سحل. باع عليه، باع الكاميرا، باع الكاميرا. حبيبي لا تنسى like واشتراك الخاطر امون. راضي؟ راضي. امون. انت راضي حتى يدرون. انا هم راضي. هاي وانا هم راضي. هذا يجي يوم يجي يوم. واحد. والله يجي يوم. اثنين. هاي فكرة خمطناها من التعاليق، اذا التعليقات ان شاء الحلوة الله ناخذها. ناخذ هاي التعليقات الحلوة. ولا تنسى like واشتراك. بس اشتراك. وداعت هاي القاعة اشتراك اشتراك. اشترك. like واشتراك، تعليق مرتب. شارك. اقطع.